أهلا وسهلا، مرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج بريكو ديكو مع حنان على إذاعة كابسة فام. اليوم إن شاء الله باش نعملوا فكرة للبنوتات المزيانات اللي عندهم مشكلة في تنظيم ليزاكسسوار نتاعهم، وإلا ساعة يبيعوا لهم بوكل دوري ولا حاجة. فكرة ما هيش متكلفة، هما حاجات صحيح باش نشروهم. وفما فكرة أخرى زادة باراليل بحاجة ما نشروهاش، نجم تكون متوفرة عنا في الدار، وإن شاء الله في المرات الجاية نقدم لكم فكرة ما تتطلبش مواد من برا. على باز عندنا غورغيف موجود في لي ميرسوري، سيري دو 2-3 بياس ب12 دينار. تول وإلا دونتيل وإلا قماش، مش بالضرورة يكون من حاجة جديدة، معناها نجم نقصوا حاجة قديمة ما حاجناش بها. واذا نحبوا نعلقوها شويه ريبون ولا دونتيل ولا حاجه، هذه انا مانيش باش نعمل لها من تتعلق خاطر فيها لاكروش هذا يزيدوا ينقص نتاعها، نجم نعلقها منها. ناخذ هو الغورغيف في العاده يتكون من طبقتين، جزئين عفوا، واحد يدخل في واحد. باش ناخذ الجزء الداخلاني ديجا. انا القماش قصيته اكبر شوي من الدايره نتاع الغورغيف باش نحط القماش على الجزء الداخلاني نتاع الغورغيف ونحاول نفكسيه وبعدين نكبس الغورغيف. ماهيش متكلفة الفكرة زادة، إذا متوفر الغورغيف نجم تكون سهلة ماهلة. ديجا هما تويكا لي غورغيف توندونس على الاخر في الديكوراسيون، اسامي والا زينه اخرى والا حرف، نجموا نزيدوا عليه برشا حاجات. نجموا نخدموا عليه بالعدس، نجموا نخدموا عليه بالعقيق بركه والعدس وعقيق، نجموا نكبسوا عليه باللبره العاديه. فوالا انا ركحتها في الغورغيف، نحاول نكبسها شوي ونزيد نكبسها، خليتها برشا. ان شاء الله نكون تكبس بالكيف. فوالا تويك ركح القماش، نحاول نزيد نكبسها للماكس. انا زايده معايا دي اكسسوار نتاعي باش نعملكم بيهم ديمونستراسيون. باش نخلي هذايا من فوق خاطر مش نعلقه منها، ونحاول نثبت عليه البلالة القماش خاطر هو كروي يساعدنا برشا باش نفكسوا فيه لي بوكل دوري من غير ما نبقوا نقعدوا فيه لا حد شيء، فاسيلمون يلصقوا. خلطوا في بعضهم. تيجي الخضرة مفماش فردوتا، بسكوات يتعلق مش مشكلة تجي حاجة زايدة لوطة. بعدين جوست باش ندخلها في الآل هكا. فوالا نجموا هذايا الغورغيف نجموا ندهنوه، انا بطبيعة ديما نستعمل المساند الرسمي نتاعي سبراي، نجموا نخلوه ناتشورال خير. نجموا نعملوا اذا كانت هي البنوته بيتها وحده زادت نجم تستعمل السيري لي 3 بياس، كل وحده تستعملها الحاجه. فوالا الفكره الاولى كملت، سهله ماهله ومنظرها مزيان. وتويكا باش نوريكم فكرة أخرى لاني ما عندهاش غورغيف بحاجة من الدار.
عندي لهنا ويتر قديم نلقاه في الجراج تاع دارنا اللي جاهز زاده، وكالعادة لونته برايم وساند الرسمي متاعي. ثم هم هذوما لي زاكرو يبيعوا فيهم 50 فرنك في لي ميرسوري والا في لي كونكوري عفوا. وعندي لهنا فيل ميتاليك تنجموا تستعملوا فيل عادي مش بالضروره فيل ميتاليك، باش نعملها للزاكسسوار الكبار، معناها لي كوليي سلاسل العاديين نثبتهم هذوما. نثبتهم هما ساهلين خاطرهم كيف ما الفيس يدخل فاسيلمون، وانا فما عور صغيرين في الكادر تنحاول نستغلهم. هما حتى من غير ما يكون مقعود تنجموا تضغطوا عليهم شوي هكا وتدوروا في نفس البلاصه تدخل فاسيلمون. فيه شوية عوش رقم سويت هكا. باهي أنا تويت عملت هذوما يدكروا عملتهم لنا ومنا رصيتهم باش نربط عليهم الفيل الميتاليك. هو سوبل نجموا نتعاملوا معاه كيما الخيط. ولا دورته برشا دورات تنربطه مرة ولا اثنين باش معاش يتنحى، والباقي نزيد نلفها عليه باش منظره يكون احسن. انا تويكا باش نعملكم لينية واحدة، انتم تنجموا تعملوا اكثر، تنجموا تعملوا 3 4 كيف ما تحبوا. ينجم ما يبانش خاطرشي هو رهيف برشا. هو نفس الكوليين تاعنا ونسكروها في الكارة. ما يطلبش برشا جهد ولا برشا وقت ولا برشا مواد، فاسيلمون يتعمل ونجم يحل لنا مشكلة. ساعات لي زاكسسوار كي نحطوهم مع بعضهم بالاخص التوائل يتخلبسوا ويحب شنو يسلكهم كيف ما يقول. نجموا نعملوه في البيت زينة في نفس الوقت نيفيتو انهم لي زاكسسوار نتاعنا يتخبلوا والا يتقطعوا. حبيتش هي زادة نسكر برشا لأنه في العادة نهبطه ديريكت، المهم جوز حبيت نقرب لكم الفكرة كلها. نحطوها هكا فكرة سهلة ماهلة مطلبش كيما قلت لكم برشا وقت ولا برشا مجهود. هذا ينجم نكبسوه أكثر وينجم يكون عنا أكثر من ليني. نجمو نعلو الليني الأولى اللي عملتها أنا الفوق لهنا نعملوها للليكولي، نجمو نعملو الثاني للبراسلي، ميم لي كرو هذوما نجمو نعملوهم هكا من لوطة يتعمل فيهم حاجات أخرين. فوالا فكرة اليوم كملت، إن شاء الله تكون نالت إعجابكم وإن شاء الله تجربوها وتنفعكم. شي طيبة.